ونبدأ اللقاء اليوم بكلمة من سعادة الدكتور عصام أبو خالي الملحق الثقافي السعودي في اليابان، فليتفضل مشكورا. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. سعادة وكيل وزارة التعليم العالي لشؤون البعثات الأستاذ الدكتور عبد الله بن عبد العزيز الموسى، سعادة سفير خادم الحرمين الشريفين لليابان الدكتور عبد العزيز بن عبد الستار الباكستاني، إخوتي المبتعثين والمبتعثات، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإنه لمن دواعي السرور والفرحة والغبطة أن نجتمع اليوم نناقش قضايا المبتعثين، قضايا طلاب برنامج خادم الحرمين الشريفين للابتعاث الخارجي. وأريد أن أستهل كلمتي بكلمة شكر وعرفان لسعادة وكيل الوزارة الدكتور عبد الله الموسى وجميع الإخوة والزملاء في الوزارة على ما تلقاه الملحقية والطلبة المبتعثون الذين ازداد عددهم على 80,000 من عناية ورعاية ودعم ومتابعة. والشكر موصول لسعادة سفير خادم الحرمين الشريفين الدكتور عبد العزيز الباكستاني على دعمه واهتمامه الدائمين بالملحقية وبالطلبة المبتعثين، فلكم الشكر. ولكم أيضا إخوتي وأخواتي كل الدعاء وكل التقدير على جهودكم. أنتم من تمثلون بلادكم وأنتم من تمثلون أوطانكم. وكما نتحدث دائما فنحن فريق واحد وفي سفينة واحدة، والملحق والملحقية لم يوجدوا إلا لخدمتكم والقيام على شؤونكم. كما تعلمون الدول عندما تضع خططها تضعها ل100 عام ولقرن. شركة سوفت بانك اليابانية رئيسها وضع رؤية ل500 عام مستقبلي. إذا نظرتم إلى التجارب الآسيوية، اليابان بدأت في الابتعاث في نهاية القرن ال18، صنعت معجزتها في عصر الميجي ومعجزتها الاقتصادية في الستينات والسبعينات. كوريا ابتعثت طلابها في الستينات وأصبحت من أقوى 10 اقتصادات في العالم. الصين بدأت برامج الابتعاث في الثمانينات والآن نرى ما هي الصين. ما أريد أن أقوله، نحن وأنتم من سوف يحدد مستقبل هذا الوطن ومستقبل هذه الأمة. بيدكم تحديد مصيرنا. هل سوف نكون الأمة التي تقود العالم عام 2100 أم لا؟ وحقيقة ما نلقاه من دعم ورعاية متابعة من سيد خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده الأمين وسمو النائب الثاني والحكومة الرشيدة تجعل هذه مسؤولية كبيرة جدا علينا، ولا تضعنا إلا في مجال كل منا يبدع بما يستطيع لخدمة هذا الوطن. فلهم جزيل الشكر والامتنان، والشكر لمعالي وزير التعليم العالي ومعالي نائب الوزير ولسعادة الوكيل وجميع الإخوة المسؤولين في الوزارة، سعادة السفير على دعمهم وعنايتهم الدائمتين. شكرا لكم، مع تمنياتي لكم بالتوفيق والنجاح والسلام. طلاب المبتعثين يقوم بإلقاء طالب عثمان المزيد، طالب بكلية السياسة والاقتصاد بجامعة طوكيو، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يسرني بأن أرحب اليوم بكل من سعادة وكيل وزارة التعليم العالي لشؤون البعثات معالي الدكتور عبد الله بن عبد العزيز الموسى حفظه الله، وسعادة سفير خادم الحرمين الشريفين في اليابان الدكتور عبد العزيز الباكستاني، وسعادة الملحق الثقافي الدكتور المهندس عصام البخاري حفظه الله. كما يسعدني بأن أرحب بكم أعزائي الحضور، وأن أرحب بزملائي الطلاب والطالبات منسوبي بعثة خادم الحرمين الشريفين في اليابان. لقد سعدنا اليوم بزيارة واستضافة سعادة وكيل وزارة التعليم العالي لشؤون البعثات معالي الدكتور عبد العزيز الموسى. وبهذه المناسبة أود أن تسمحوا لي بأن أتقدم باسم طلبة خادم الحرمين الشريفين المبتعثين في اليابان بالشكر والامتنان لمعاليه على هذه الزيارة الكريمة لأبنائه. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنون في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى.
ونحن بإذن الله جسد واحد بالتعاون وبالاجتهاد متوكلين على الله ساعين إلى تحقيق أهدافنا وغاياتنا في سبيل رفع راية ديننا الحنيف والوطن الحديث تحت قيادة سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز آل سعود ولي عهده الأمين حفظه الله. ولا يخفى عليكم الجهود التي تبذلها سفارة خادم الحرمين الشريفين بقيادة سعادة السفير الدكتور عبد العزيز التركستاني حفظه الله، والملحقية الثقافية بقيادة سعادة الملحق الثقافي الدكتور المهندس عصام أمان الله البخاري الذي بذل لنا الكثير من جهده ووقته الخاص لمساندتنا لدخول الجامعات المميزة بتواصله مع رواد التربية والتعليم في اليابان بتقديم رؤية برنامج خادم الحرمين الشريفين للابتعاث الخارجي وما تعيشه مملكتنا الحبيبة من النهضة والتقدم حتى لمسنا ذلك في جامعاتنا فله منا جزيل الشكر والعرفان. إنه لمن المفرح أن نرى بلادنا الحبيبة تنهض بشتى المجالات العلمية والتقنية والإدارية، فلم يكن هناك من يدرس في اليابان إلا قلة من الطلبة السعوديون، أما اليوم هناك ما يقارب 300 طالب وطالبة يدرسون في شتى الجامعات العلمية والتقنية والإدارية. وإنه من المبهج أن نجد ما لا يقل عن 70,000 طالبا مبتعثا في شتى أنحاء العالم ساعين إلى طلب العلم والقيام بنهضة وطننا الحبيب. ها نحن اليوم نطلب العلم من أحفاد الساموراي في إمبراطورية اليابان التقنية والاقتصادية، وفي الغد وبإذن الله سوف ننقل هذا العلم إلى وطننا الحبيب ونواصل التقدم والتطور في جميع العلوم. إن الأمم على مدى الزمان نهضت عن طريق العلم وعن طريق التكاتف، ونحن ها هنا اليوم ساعين بكل ما نستطيع إلى أخذ العلم من أقصى بقاع العالم. فالإمبراطورية اليابانية لم تنهض إلا باجتهاد شبابها، وإن صلاح الأمة بصلاح شبابها، وأنا كل أمل بأنه في المستقبل القريب ستصبح المملكة العربية السعودية من أقوى الدول المصدرة والمنتجة في شتى المجالات. نعم إننا لا نختلف عن اليابان بشيء، بل كرمنا الله بنعمة الإسلام، وحين أنزل الوحي على الرسول صلى الله عليه وسلم وبدأ بقوله اقرأ، فإنه من الواجب علينا المتابعة بالتعلم والقراءة والمثابرة وعدم الاستسلام إلا بالوصول إلى أهدافنا. وكما قيل في المثل الياباني ناناكل بياوكي، أي لو سقطت أو فشلت 7 مرات سوف تنهض وتنجح بالمرة الثامنة. وكل أمل بأن نستفيد من تجربتنا في إمبراطورية اليابان ليس فقط بالأمور العلمية أو التقنية، ولكن بالاستفادة من حضارة لها أكثر من 2000 عام. وختاما لا يسعني إلا بأن أدعو الله أن يوفقنا جميعا إلى ما يحب ويرضى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معالي السفير خادم الحرمين الشريفين الدكتور عبد العزيز التركستاني فليتفضل مشكورا. الله بالخير. هذا يسمح لي الدكتور عبد الله الطلاب جميعهم كما تعودنا معهم خلال العام الماضي هم كلهم أبنائي وأخواني، فحيكون حديثنا مباشر إن شاء الله من القلب للقلب. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا، نصلي ونسلم على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. أخي الأكبر وأستاذي سعادة الدكتور عبد الله الموسى وكيل وزارة لشؤون البعثات، الذي أكن له الفضل الكبير في أن نرى هذه الوجوه الطيبة والنيرة في هذا اليوم المبارك في هذه البلاد الصديقة الجميلة. أتقدم لكم يا سعادة الدكتور بالشكر والتقدير على كل الجهود التي تبذلونها في خدمة أبناء الطلاب. الحقيقة باسم سفارة خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز أشكر الله سبحانه وتعالى، ثم أشكر اهتمام ولاة الأمر على هذا الدعم